San Francisco for the man known as the Zodiac Killer. His violent movements. In 1967, Riverside police received a handwritten letter. Like that is going to be a very serious problem for us. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم. انا ايمان وهذه القناه ديالي فين غنبقى نعاود لكم على قصص، جرائم، اساطير وبعض المرات غير ديتايو غير اللي لقيتهم في الانترنت. The Snapchat Murder أولا The Delphi Snapchat Murder هي واحد القضية اللي وقعت في 2017 واللي لابليكاسيون ديال سناب شات غادي تلعب فيها واحد الدور كبير في أن التحقيق ياخد واحد الاتجاه. أجي نبداو القضية من الأول. أبي وليبي تو بيست فريندز اللي كانوا عزازين بزاف على بعضياتهم، كانوا صديقات اللي قرابين بزاف وكانوا كيقراو في نفس المدرسة. أبي كانت واحد البنت اللي اجتماعية وذكية وكتهضر مع الناس بزاف، ألوغ كو ليبي كانت شوية حشومية ومنغلقة على راسها. الاسم الحقيقي ديال أبي كان هو أبيغيل جويس ويليامز وكانت عندها 13 عام، أما ليبي فكانت عندها 14 عام وكانت سميتها ليبرتي روز لين جيرمان، فمن هنا غادي نوليو نعيطو لهم أبي وليبي اختصارا للسميات ديالهم. في لو 13 فيفريي 2017 كان واحد النهار عادي في ديلفاي في انديانا، وكان واحد النهار اللي مشمس وما كانتش فيه القرايه، فليبي وابي غادي يقرروا انهم بدل يدوزوا النهار في بلاصتهم يعني في دارهم غادي يخرجوا انهم يديروا الهايكينج، واللي كيعني انهم يمشيوا ويخرجوا ويتمشاو. فالبنات من بعد ما دوز واحد سليب اوفر في الليله اللي قبل يعني باتوا مع بعضياتهم، الغد ليه واللي هو لو 13 فيفري اللي كنهضروا عليه غادي يمشيو يخرجوا يضربوا دويره وغادي يطلبوا من اخت ليبي اللي هي كيلسي انها تحطهم في البلاصه اللي غيمشيو يدوروا فيها. مع الوحده و35 دقيقه كيلسي اللي هي اخت ليبي غادي تحطهم بجوج حدا واحد الطريق اللي من تما كيبدا واحد الجسر اللي سميتو مونون بريدج تريل، فغتقول ليهم يديروا داكشي اللي بغاو ويستمتعوا بالوقت ديالهم، يهايكيو يعني يتمشاو ويكسبلوريو ديك البلاصه حتى ل3 و4 فين غادي يجي بابا ليبي باش يديهم. البنات وهما كيستمتعوا بالوقت ديالهم غادي يبقاو يبوستيو في السوشيال ميديا ديالهم وخاصه في سناب شات ديال ليبي. مع 2:09 دقائق ليبي غادي تحط واحد البوست يعني واحد التصويره ديال ابي اللي كانت كتمشى فوق داك المونون بريدج. هاد المونون بريدج كان معروف بزاف في المنطقة اللي كانوا ساكنين فيها أبي وليبي اللي هي ديلفاي، وديلفاي أصلا كانوا ساكنين فيها غير 3000 واحد تقريبا، ولكن هداك البريدج كان قديم بزاف حيتاش كانت تبنى في 1891 وصافي تابوندونا في 1987، فتحيدات منه ديك السكه ديالو وداك الخشب ديالو ما بقاش صالح وبدا كيطيح وشي بلايص ما بقاوش كاينين في داك البريدج، فالبريدج ولا واحد البلاصه اللي خطيره بزاف بالنسبه للبنات وممنوع ان شي واحد يتمشى عليه. ولكن واخا هكاك ابي وليبي غادي يمشيو لهداك البريدج. البنات نهار كامل وهما كيدوروا وكيصوروا في ديك البلاصه اللي كانوا فيها، سورتو في داك البريدج اللي كانوا فيه. ومع 3 تقريبا ابي غادي يحاول يعيط ليهم باش يقول لهم بلي راه جاي باش يديهم، ولكن البنات عمرهم ما جاوبوا على التليفون ديالهم. الاب ما تخلعش بزاف حيت قال انه ممكن ما سمعاتوش او لا طاح ليها او لا شي حاجه، ولكن فاش البنات الوقت اللي اتفق معاهم انهم يجيو يعني 3 و4 ما بانوش، هنا بدا كيدور شويه وكيفكر انه ممكن تكون وقعت لهم شي حاجه. فالاب غادي يعلم العائلات بجوج ديال البنات باش انهم يبداو يقلبوا على البنات حيتاش قالوا ممكن غير تلفوا او لا ما انتبهوش للوقت او لا طاحوا لهم التليفونات ديالهم. ففاش عياو ما يقلبوا على البنات وتقريبا وصلت ل5:30 ديال العشيه غادي يمشيو عند البوليس وغادي يديروا missing person report. البوليس ديك الساعه غادي يبداو يقلبوا المنطقه اللي كانوا فيها البنات، ولكن في الظن ديالهم انهم يقدروا يكونوا غير تلفوا حيتاش بالنسبه لهم ديلفاي كانت واحد البلاصه اللي امنه وصغيره وما فيهاش بزاف ديال الناس، فكلشي كان كيعرف كلشي. ولكن للاسف هما عمرهم غادي يلقاو ابي وليبي هذيك الليله، فغادي يقولوا انهم غادي يرجعوا الصباح باش يكملوا الابحاث ديالهم.
في الصباح البوليس بطبيعة الحال رجعوا أنهم يقلبوا في ديك المنطقة وتزادوا معاهم بزاف ديال المتطوعين باش يقلبوا عليهم، وللأسف غادي يلقاو جثة ديال جوج بنات. الغد لي عاد غادي يتأكد أن الجثث ديال أبي وليبي، يعني في لو 15 فevrier. الجثث ديال البنات كانوا تلقاو في واحد البلاصة اللي كترجع لواحد السيد واللي تقريبا بعيدة 1 كيلومتر من البلاصة اللي كانت تخد فيها ديك التصويرة اللي تحطات في سناب شات. البلاصة فين تلقاو الجثث ديال البنات كانت كترجع لواحد السيد سميتو رون لوغان واللي عنده 77 عام. فالبوليس اكيد غادي يفليو هذيك البلاصه اللي كان فيها رون لوغان، غادي يقلبوا دارو كامله ولكن ما لقاو حتى شي حاجه. فاش غادي يستجوبوا لوغان غادي يقول لهم بلي هو الوقيته اللي كانوا البنات مختفين او لا طرات الجريمه فهو اصلا كان في واحد البلاصه اخرى اللي بعيده تقريبا واحد 23 كيلومتر من ديلفاي. فبالنسبه للبوليس في هذه الوقيته فلوغان ما كان عنده حتى شي حاجه ما يدير مع القضيه ديال البنات، فغادي يخليوه يمشي. في البلاصه اللي تلقاو فيها الجثث ديال البنات غادي يلقاو التليفون ديال ليبي واللي غادي يلقاو فيه بالاضافه للتصاور ديال البنات اللي كانوا كيديروا في النهار ديالهم فين كانوا خارجين، تصويره ديال واحد السيد وواحد الفيديو ودي فيديو اخرين فين كانوا البنات غير كيهضروا مع بعضياتهم. التصويره كانت ديال واحد السيد اللي كان في نفس داك البريدج اللي كانوا فيه ابي وليبي، وكان خاشي يديه في جيبو، كان لابس واحد جاكيطه زرقاء وواحد جينز زرقين. سيمانه من بعد عاد البوليس غادي ينشروا هذيك لا فيديو اللي كانت في التليفون ديال ليبي واللي كان فيها هذاك السيد. داك السيد كان كيقول لهم guys down the hill. في فيديو اخر اللي كان تسجل في التليفون ديال ليبي غادي يكون واحد الكونفرساسيون بينها وبين ابي فين كتقول لها بلي واحد الراجل في شكل تابعهم، وفي الفيديو اخرى غادي تسمع الكلمه ديال غان اللي هي كابوس. فاش رجعوا للتحقيق عاوتاني مع لوغان غادي يقول لهم بلي هذيك لا فيديو وديك التصويره اصلا ما بيناش بزاف باش انكم تاخذوا شي مشابه به ابتداء من ديك التصويره. وعاوتاني وغادي يدار معاه واحد لانترفيو فين غادي يطلبوا منه انه يبقى يقول on the hill او down the hill down the hill، يبقى يعاودها باش يشوفوا واش الصوت ديالو كيماتشي هذاك الصوت اللي كاين في لا فيديو، مع ان لوغان بقى كيأكد انه الوقيته اللي طرات الجريمه فهو كان بعيد بزاف من ديلفاي باش انه يجي ويقتل البنات وعاد يمشي يرجع لديك البلاصه اللي كان فيها. لوغان في هذيك الوقيته اللي كانوا كيحققوا معاه غادي يكتشفوا انه كان كيسوق بلا بيرمي، فغادي يشدوه وغادي يدخلوه للحبس حيتاش ما كانش عنده الحق انه يسوق بلا بيرمي. وفي 2020 لوغان غادي يموت بسبب كوفيد. من خلال الفيديوهات اللي تشافوا لداك السيد وديك التصويره فالبوليس قالوا انه ممكن هذا الشخص يكون ما بين 18 و 40 عام. وحتى بهاد الاوصاف ديال الناس اللي قالوا انه شافوا واحد السيد كيشبه الاوصاف اللي البوليس عطاو للناس على داك الشخص اللي كان في داك البريدج داك النهار، قدروا انهم يديروا واحد سكتش يعني واحد الرسم تقريبي للشخص اللي كيقلبوا عليه. في لو 22 افريل 2019 هذاك السكتش غادي يتابديتا وغيعاودوا يرسموا واحد الرسم اللي كيبان صغر من الرسم اللي كانت ترسم في الاول. البوليس ولمدة سنين وهم متحفظين على المعلومات ديال كيفاش البنات ماتوا، شنو طرا ليهم، لوطوبسي، شنو النتائج ديال التشريح، ما بغاوش يقولوهم حتى ل 2022. في 2022 ومن خلال واحد البودكاست اللي سميتو The Murder Sheet غادي يتريفيلو فيه لي ديتاي ديال الميردر ديال ابي وليبي. تقال انه البنات فقدوا بزاف ديال الدم فاش تقتلوا، فهما استنتجوا ان الشخص اللي قتلهم غادي يكون دار عليه بزاف ديال الدم ديال البنات. حاجه اخرى قالوها هو انه الجثث ديال البنات ما تقتلوش في البلاصه اللي تلقاو فيها، ولكن تقتلوا في بلاصه اخرى ومشاو حتى البلاصه اللي البوليس لقاوهم فيها. في جوان 2023 غادي يعاودوا ريليزيو واحد ديتاي اخرين. السلاح ديال الجريمه كيقولوا انه غادي يكون موس، حيتاش البنات تضربوا بواحد الشارب اوبجيكت اللي هو واحد الاداه حاده واللي بالنسبه لهم غادي يكون موس. حاجه اخرى وغيقولوا انه من الممكن ان كابوس تستعمل في هذيك الجريمه، حيتاش حدا الجثه ديال وحده من البنات غادي يلقاو واحد البوليت اللي هي واحد القرطاسه. حاجه اخرى انه شي حوايج ديال البنات ما كانوش لابسينهم، مثلا بحال تقاشر وشي حوايج داخليه. اول مشتبه به غادي يقدروا البوليس انهم ييدونتيفيو هو دانيال نيشنز. دانيال كانوا عنده واحد الانجر ايشوز يعني مشاكل عصبيه، كان كيتعصب دغيا وكيولي بحال شي حمق، وهذا الشيء شهدته فيه مراته.
وشحال من مرة دانيال كان غادي يتشد حيتاش كان كيدير أفعال غير لائقة in public يعني في الشارع قدام الناس، وشحال من مرة غادي يشدو حيتاش كيهدد دوك الهايكرز يعني دوك الناس اللي كيتمشاو في الطبيعة بفاس. دانيال كان ديما كيدافع على راسو، كيقول انه عمرو غادي يدير شي حاجه بحال هكذايا حيت هو عنده وليداتو وعارف شنو كيعني الوليدات الصغار، فما يقدرش انه يقتل شي دري صغير. حتى انه تعاون مع البوليس وقال انه غادي يعطيهم الدي ان اي ديالو باش يتيستيوه. البوليس واخا هكاك ما كانش الاهتمام الكبير ديالهم في دانيال نيشنز، ولكن واخا هكاك كانوا كيقولوا انه ما حد حتى شي واحد ما تشد، فاحنايا غادي نشكو في كل شيء، مع ان دانييلز دابا فهو راه ماشي مشدود ولكن مشتبه به. ثاني مشتبه به اللي البوليس غادي يشدوه هو كيغان كلاين. في ديسمبر 2021 واحد الفوكون ديال انستغرام غادي يتيدونتيفيا وغادي يلقاو انه عنده علاقه بهذه القضيه. هذا الفوكونت كان اكتيف ما بين الفتره ديال 2016 و 2017 وكان كيبوستي تصاور ديال واحد الموديل مشهور. هذا الموديل اكيد ما كان عنده حتى شي علاقه بهذا الكونت، ولكن الاونر ديال هذا الاكونت كان هو كيغان كلاين اللي عنده 27 عام. هاد الاكونت تلقى في التليفون ديال ليبي حيتاش كانت اخر واحد كانت كدوي معاه قبل ما تموت. كيغان اصلا كان من بين الناس اللي الديور ديالهم تقلبوا فاش كانت يلا وقعت الجريمه، يعني تقريبا سيمانه من مور الجريمه كانوا غادي يقلبوا الدار ديالو فين كان ساكن هو وباباه، غادي يقفلوها كامله ولكن ما غادي يلقاو حتى شي دليل او لا شي علاقه بينه وبين القتل ديال البنات. كيغان من بعد غادي يعترف انه كان كيستعمل هذاك الاكونت ما بين 2016 و 2017 باش ينصب على بنات اللي عندهم قل من 16 عام ويستغلهم. كان كيقول انه كيبدا معهم لا كونفرساسيون في انستغرام ومن بعد كيقول لهم يدوزوا لسناب شات، وكيغان غادي يقول لهم انه وصلوه اكثر من 100 ديال التصاور اللي غير لائقه من 15 بنت اللي مازال ما كملاتش العمر القانوني. حاجه اخرى هو انه ليبي وكيغان كانوا دايرين انهم يتلاقاو حدا داك البريدج في النهار اللي تقتلات فيه، ولكن هو غادي ينكر هادشي وغيقول لهم باللي اصلا ما قال لها والو، ما بغاش اصلا يتلاقى معاه. وفي البيسي ديال كيغان غادي يلقاو انه قلب how long does DNA last، يعني شحال كتبقى لا تراس ديال لا دي ان، وغادي يقلبوا الكمبيوتر ديالو وغادي يلقاو بزاف ديال الصور او الفيديوهات غير لائقه ديال اطفال صغار. كيغان غادي يدوز تيست ديال الكذوب وتا هو غادي يفشل فيه. فاش غادي يستجوبوا كيغان غادي يبقى ديما ينكروا ويقول لهم بلي ما دار والو، ما عنده حتى شي علاقه بداك الشيء، وقال لهم حتى الا بغاو انه يعطيهم شي ادي ان ديالو باش يديروا التيست لا دي ان فهو غادي يعطيه لهم، تالمون كان واثق من راسو انه ما داير والو. مع ان كيغان ما عنده حتى شي علاقه بالقتل ديال ليبي وابي، ولكن غادي يتحكم بسبب 30 جريمه دارها واللي كتضمن الحيازه ديال صور او فيديوهات غير لائقه ديال اطفال صغار، الاستغلال ديال الدراري الصغار، وحتى العرقله ديال العداله. ففي 19 اوت 2020 كيغان غادي يتحكم عليه وغادي يدخل للحبس. حدا الجثه ديال البنات غادي يلقاو الغشاء ديال واحد القرطاسه اللي تستعملات من واحد الكابوس ديال 40 كاليبر، وهاد السلاح كيرجع لواحد الشخص سميتو ريتشارد آلين. فاكيد غادي يمشيو وغيستجوبوا آلين، ولكن غادي يقول لهم بانه ما غادي يخلي حتى شي واحد يستعمل السلاح ديالو، واصلا هو ما عرفش كيفاش حتى وصلت هذيك اللعيبه حدا الجثه ديال البنات. آلين في الوقيته اللي وقعت الجريمه كان عنده 44 عام، وفاش قلبوا في الريكورد ديالو غادي يلقاو انه ما عنده حتى شي سوابق اجراميه. آلين كان من الناس اللي معروفين بزاف ديال فاي حيت كان ساكن فيها تقريبا من 2006، وكان ساكن غير 5 دقائق من البلاصه اللي تلقاو فيها الجثه ديال ليبي وابي. آلين كان مزوج بواحد السيده سميتها كاثي، وكانت عندهم واحد البنت، وكان خدام واحد الفارماسي في ديك الوقيته اللي طرات الجريمه، وكان غادي ياخذ لا ليسونس ديال الفارماسي في 2018، يعني عام من مورا الجريمه. من مورا ما غادي يبداو التحقيقات مع آلين، هذاك CVS يعني لا فارماسي غادي تقدم للتعازي ديالها العائله، وغادي تقول لهم انهم غادي يعاونوهم باي طريقه باش انهم يلقاو هذاك المجرم، وكيقولوا انهم ما كيشرفهمش انهم يكون شي واحد خدام عندهم في هذيك CVS. فاكيد بيسكو الا تنشرات الاعلام ان شخص كان خدام في هذيك لا فارماسي وصدق مجرم، فالسمعه ديالو غادي تولي خايبه، فهما كيتبرؤوا من آلين وكيقولوا الا كان عنده شي حاجه ما يدير مع ديك القضيه او لا هو المجرم فحنايا متبرئين منه. البوليس اصلا في 2017 كانوا حققوا مع آلين، وكان قال لهم انه ما بين 31 دقيقه و 33 دقيقه
كان في واحد المسارات اللي في الشرق ديال ديلفاي في النهار اللي كانوا تقتلوا فيه البنات. وقال من بعد انه غادي يستاسيوني الطوموبيل ديالو في واحد فورد فوكس موديل 2016 في Child Protection Services Building. واحد الدري غادي ياكد الهضره ديالو، غادي يقول انه شاف واحد السيد داز من دوك المسارات وغادي يشوف واحد طوموبيل مباركيه حدا Child Protection Services Building. واحد المرة غادي تقول البوليس انه داك النهار شفت واحد السيد لابس جاكيطه زرقاء وواحد جين ازرق وكان عامر بالغيس والدم بحال كان يلا خارج من شي مدابزه. مراته فاش شافت ديك لا فيديو وراوها لا فيديو باش تعرف على السيد قالت لهم انه لا ما عرفتش واش هذا راجلي ولا ماشي راجلي، وحتى الصوت ما قدرتش اني نعرف واش هو ولا ماشي هو. حاجه اخرى هو انه آلين كان كيشبه بزاف للسكيتش وحتى للتصويره وحتى صوته كان كيشبه للتسجيل اللي كان في التليفون ديال البنات. فالبوليس غادي يحطوا الاصابع ديالهم كاملين على آلين وغادي يسميوه ذا بريدج جاي، يعني السيد اللي كان في هذاك الجسر هذاك النهار. في لو 26 اكتوبر آلين غادي يتشد وغادي يدار في الحبس حيتاش قتل هذوك الجوج بنات، مع انه مازال ما دازش المحاكمه ديالو ولكن غادي يشدوه حيتاش كان هو المشتبه به الرئيسي. في لو 28 جوان غادي ينشروا واحد لي دوكيومون فين قالوا ان آلين اعترف لمراته كيثي وهو مورا لي باغ يعني في الحبس، وغادي يقول لها انه هو اللي قتل هذوك البنات. دوكيومون غادي يقول انه في لو 3 افريل غادي يعيط على مراته وغادي يعاودوا كيأكدوا كيقول لها انه هو اللي قتل ابيغيل ويليامز وليبرتي جيرمان اللي هما ابي وليبي، وغادي يبقى يعاود هاد الهضره وغادي نكونفيرمي وغادي يبقى يقولها لها بزاف ديال المرات. مراته غير سمعت هاد الهضره غادي تسد التليفون دغيا وغادي تقطع عليه. الادعاء وحتى الدفاع في المحاكمة ديال آلين اللي كانت في جوان غادي يقولوا انه شحال من مرة وفي دوك 7 شهور من نهار تشد آلين وهو كيعترف. هما ما قالوش كيفاش كانوا هذوك الاعترافات ولا كيفاش اعترف ولا شنو قال، ولكن قالوا انه كان كيعترف بالقتل ديال جوج بنات. ولكن اكيد الدفاع ديال آلين غادي يديروا داك لارغومون ديال انه آلين ما قادرش انه يميز بين الصح والخطا، ودوك لي كونفيسيون ديالو يعني الاعترافات ديالو ما يقدروش يتخادوا بجديه حيت راه عنده واحد المرض نفسي وشي تخربيق بحال هكذا. آلين لحد الان فهو مازال مشدود في الحبس من نوفمبر 2022 ولحد الان مازال ما اتخذ شي حكم في الحق ديالو. المحاكمة ديال آلين غادي تبروغراما في لو 8 جانفيي 2024 ومن تما غادي نقدروا نعرفوا واش آلين هو المجرم في القضية ديال أبي وليبي أو لا ماشي هو. هذه كانت لا فيديو ديال اليوم. احنا مازال ما عرفناش واش آلين هو المجرم او لا ماشي هو، وخا الادله كاملين كيشيروا ليه وحتى الاعتراف ديالو، ولكن ما نقدروش نعرفوا الجوري شنو غادي يحكم على آلين وشنو غادي تاخذ هذيك المحاكمه، النتيجه غادي تاخذ، واش غادي تنصف البنات ابي وليبي ولا غادي تجي من الجهه ديال آلين. فكنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. ما تنسوش تقولوا لي الراي ديالكم في لي كومونتير، شنو بان لكم واش آلين هو اللي غادي يكون المجرم او لا، والا كانت شي ابديت فانا اكيد غادي ندير بارت 2 على هاد لا فيديو. وهادشي اللي كاين، بسلام عليكم.